حراي كمي وعلكم كبرات تقاتلتي حجي زلنا حوريتا فلي زبالة حقنا طالع بسن عن وقت كسارة زرقين ناي دونالد ترامب مريحنت زيت أكم صغيرو كبكاب مقانو زرقي حدا فيديو كريكم كسمعكم ملسك واخد من لسو زي قولو زوصنو وساني زي فلتو زسوقوكم مراحتكوا كندي قصرهم زولهم زي فلتو سبات أما رحنا تعقميتو رينا لنا نزي كنقرب الكمينا نايلومي مدبنا فلويس لزقنا تنيلكم تقطعتلوا نزي channelنا شير لايك سبسكرايب كورو كورات تقطعتلتي نابت مدبنا كنكيدينا زي مجمرة خنجمر كلنا ترامب حاسبو زنبرة ياو فنزويلا كورسي كوريس وايو بقى تعويتو عالم بقى سنبيدو ميتو نعو بقى معنا زخلنا يلن زخونا مراحي كم زجيرنا خنوستوينا تهديدات بزح جيرا مسح اب ايران درار اب كويت حاسبو زنبرة جن كورسي بلعو غنا خيص اغبا نمسح اندات دالوا انكلو اب ايران اب زغبرو وق عبي زخونه وردتن كساران حسرتن عقمنا امريكا كراي يكيلولو نزي شجر كم بخمي مقدي اتيون تداتا وايلو اسرائيل نحنا خمس جيرنا انتدا منتلنا انا دما نزخاب انتدا تقصاصيريو عالم بيدنا اتيالا بزታት صيلكا انا ناهو ناي 30 عامت حلمي ونخجبر كي حسبه زاتو كي مخره كي حسبه تو ما مخرت ولا انت نغرو ناينا تاني هو زربا طرح سميعو زغبرو سقمتي حجي انتاي أمسيولو كنرينا حمشت عبيتي نجارات مسيولو إيران 100 غاميتي تعويتها أبزي أمريكا جن أبزي 100 كاميتي طرح كيرونس نزل عالم تسعير على نزل عالم ده حجي أمريكا تسيا نابت زنبرتو لا يكونن فرقتا زنبرتو لو نمبلاس ايتغلنيا نزون ايران ناي هرمز مصابو ويدما ناي هرمز سرط تبايلو بزفلط بفصوم تقصات قراتو يتفلطنيا ولا حسيباتو ناي تفلطنيا امريكان اسرائيلن ابز غبرو متقعتي اتغبر ملس مليسا نعوم يعنيا نزي سرط ونزي مصابو تقصاصيراتو ابز مصابو زاتون زوصن بناي تشاينا ين قرصن ندادن نخغزو اگديدا قرصنا عاخفلو اتزغزو ገንዘብ ድማ ብናይ ቻይና ين قرص خفلو زيت فصمو مالتي ازي نيران عبي شيشاي عبي هافتي امصيلالو عبي دما بوليتيكاوي وتادراوي استراتيجيك عوت امزغيبات لنا اتخالاي ناي ايران ندادي بحبو اندا فرحت يا تشيط ميرا اندا فرحت اندا سقت يا تشيطنا راح يجيكن بعلي نداديا اندا تلمنت انكو سودو اندا ولت امريكا ما يتبلنيا ايتزاربن بزعو حدا ما عاد سمعكم ما تفلتوا اي سمعكم حدا معلتي ايتزاربتنا سلازي ات معقب تلاعي للالو مالتي ناي ايران
معقب تلاعيلو بمن بسرعة إذا كلا عودي تسالساي ناي أمريكا وتهدرا كامبتات أمل العالم زولو أتي أبتقابي زولو يعني يوم ما أبكالوت هجرات زنبرو دما كي تقول قولوا تواهيلهم أب كل عالم زولو نا أمريكا ميليتري بيس دارجا تسوقي تسأل تفنفيني سلازي كلهم هجرات بزي كي تحالفوا عند لكمنا زبل ملستات اندهبو يركبولو ازي سالساي اوت ايران سالساي بردت امريكا مالتي اترابعي اوت ايران اترابعي انوت امريكا دما ازي ناي امريكا ايكونومي قدم خوينات زنبره ايكونومي دحر خوينات زلو ايكونومي ناي سماين ناي مريتن لوط አለው ቅድመ ኩናት ኣብ ኣሜሪካ ኣዳጋ ኣስተረጋጋኢ ነይሩ እቲ ምንቅስቃሱን ጽቡቕ ነይሩ ድሕሪ ኩናት ግን እቲ ዕዳጋ ብፍላይ ናይ ነዳዲ ዋላ ምግቡን ላዕሊ ኸይድሉ ካብኡ ዝገደደ ድማ ናይ ኣሜሪካ ኣጽዋራት ዓንዮም እዮም እዞም ኣጽዋራት ናብ 30 ትሪልዮን ገጹ ዝጽጋዕ ክሰራታት ኣምጽኡ ይባሃላሉ እዚ ናይ ኣሜሪካ ዓቢ ዕንወት ዝኸተለን ራብዓይ ኪሳራ ዘምጽአን ንኢራን ድማ ራብዓይ ዓወት ዘምጽአን ሓሙሻይ ዓወት ናይ ኢራን ዕንወት ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣሜሪካ ተመክሓሉን ዓለም ተገድደሉን ዓለም ከም ድላያ ተገብሩሉን ዝነበረ ዶላር ሕጂ ኣገልግሎት ኣብ ዘይህብ ደረጃ ይበጽሓሉ ንኣብነት ሩስያ ድሕሪ ሕጂ ነዳዲ ካባይ ክትገዝኡ እንተዳደለኹም ብናይ ቻይና የን ግዝኡ ኢራንን ኣብ መጻቦ ሆርሙዝ ንኽትሓልፉ እንተዳደለኹም መጀመርያ ብናይ ቻይና የን ገዚእኹም ደረሰኝ ሒዝኩም ኣብታ መርከብ ውሽጢ ዘሎ ሰራሕተኛታት በዓል ምንኩም ዝኾኑ እታ መርከብ ታሪክ ናይታ መርከብ ወናኒኣ ላይሰንስ ሒዝኩም መጽኢኹም ኢኹም ክትሓልፉ ከለኹም ድማ ቀረጽ ትኸፍሉ ቀረጹን ክትከፍሉ ከለኹም ብናይ ቻይና የን ጥራሕ ዝቕበል ይላል እዚ ኩሉ ክንሪኦ ከለና ኣሜሪካ 100 ተሳዒራ ኢራን 100 ተዓዊታ ገንዘብ ተኻብታላ በተኻለ ትራምፕ እዚ ሕጂ ዝገብሩ ዘሎ ሃለውለው ታዲዳት ቀረጽ እንዳበለ ዝህድዶ ዝነበረ ዓለም ብምሉእ ፈንፊዎ በዚ ዝተልዓለ ምዝ ወተሃደራዊ ክሳራ ኢኮኖሚያዊ ክሳራ ዲፕሎማሲያዊ ክሳራ ዓለም ንዕቕዎ ኣሎ ሕጂ ባራ ኢልዎ ኣሎ እዚ ሕጂ ኢራን ጌራቶ ዘላ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ኣብ ልዕሊ ትራምፕ ብኩሉ መዳያት ስዕረት ኣምፂሎ በቲ ካልእ ትራምፕ ክሕሱ ተገዲዱ تذكروا انت رايكم نحن بقى خندمسينا منغس كنغمطلينا غمطيلانا نا ايران 100 ناي وتهدر حيلا دمسيسنا يلنا يلو نيرو اي تخالن حجزوني جميرو نوع حجزوني حتو طاليان حجزني انجليز حجزني نيتو حجزني كلهم ابيمو بسابيون تايلو أنا كويت قملني ترى لهم كيلو أخفتوا له سر إلى حجة تعملوا سودما ساعات 48 ساعات يبلغ له سق مستبهلة 5 معلتي له سق مستبهلة 10 معلتي له
سق مستبهالة تمليسو 48 ساعات يلو عقل صبت أب كتر چنكن صلالن أتيوم الله أب ترى صرفتات منغست ترامب أتيلو مالتيوم نزي كنرئي خلنا ترامب كساب كندي كسرة عنوة كم زبصحو يري ترامب نمنتايو أبز كسرة عنوة بصحيون تدعيلنا ات مريحنتناتو قدامي بسولات زي مخوان كالاي بقعات زي بلون سالساي ناي تمرت بقعات زي بلون رابعي جبنانياتات زخون نابنت ازي نسمعكم ما سمعوه ازي ناي امريكا ناي مكلا خلي بزي حجي حدش سمدما ناي كوينات مينستر تباهيليو ازي ناي حدا ناي تلفزيون بروجرام اقراب زنبره بقت افتفن جبنن زفلت قلعت بمعز بستفل عليه جبنات زحمي سبيو ناي مجرشا دون قريو عفلوطو زي بلوي እዚ አፍልጦ ዘይብሎ ንትራምፕ ተአዛዘ ጥራሕ ስለ ዝኾነ ትራምፕ ዝብሎ ዝገብር ስለ ዝኾነ ዝገበሮ ከማን ዘይፈልጥ ሰብ እዩ እስከ ስምዕዎ Generals and admirals have you fired? I don't know the exact number, but You don't know the number. it's 8. Can you explain why any of them were ሶ ኮካዮም ጀነራላት ክንደይ ነይሮም ኢሉ ሓቶ ብጣዕሚ ሓሪቁ ሓታታይ አይፈልጥን ይሉ ከመ ግዜ ተፈልጥ ሸሞንታዮም ይሉ ሓሪቁ ይዛረቦም ዘሎ ሕሰቦ ንምንታይ ሰብ ኮያም ይሉ ድማ ምስ ሓተቶ ስምዕዎ fired? Like, just explain why was the Army JAG fired? Why did you fire him? They all serve at the pleasure of the president. And I think No, I'm just asking you why. General Kane is a great example. I'm just asking you why. That we need You probably learned at Princeton what why means. Why did you fire him? They serve at the pleasure of the president, and we want. በቃ ናይ ተላኣኺ ናይ ትራምፕ ምዃኑ እዩ ዝገልጽ ዘሎ እሱ ግለጸልና አንጽሮ ንምንታይ እንዳበሎ እዩ ዝሓቶ ዘሎ እዚኦም እዮም መራሕቲ ናይ ኣሜሪካ ረማ ዓቢሎማ ንዓለም ነፃ ኣውፅዮማ ቪቫ እየ ዝብላ ንርኢ ዘለኹ እዚኦም ዕድመን ጠና ንሃቦ ሳላ ድንቁርኖ ንዓለም ነፃ ኣውፅዮማ እምበረ ኣሜሪካ ኣይትገድፈና ነይራ እንዳሃደደት ዘይብላ ዋላ ሓንቲ ነገር ዘይብላ እንዳሃደደት ጉድ ጌራትና ነይራ ሕጂ ግን ኣጋሊፆም ኣለዉ እዚኦም ሰነፋት መራሕቲ ደናቁር ዝሰጎጎ ሰብ ጀነራላት ዓበይቲ ጀነራላት እኳ ኣይፈልጥን እዩ በዓል ዝመን ሰዲግዎም በቃ ትራምፕ ጽሒፉ ዝንዝን ኪድ በቃ ግበር ስለተባሃለ እዩ ሰብ ዝሰጎጓያ ሰብ ዘይትፈልጥ ቁፅሮም እኳ ቁፅሪ ግደፎም ሽሞም ቁፅሮም ኣይፈልጥን እዩ ኢሉ ማእኸል በዓል እዚኦም እዮም ኣሜሪካ ዝመርሕዋ ዘሎ ስለምንታይ ኣብዚ ኩናት ኣሜሪካ እትያ እንተደኣ ተባሂሉ ዓባይ እስራኤል ንምህናፅ ናታንያሆ ኣብዚ ሓልሙ ሕልሚ ዕውት ንክኸውን እዩ ቅድሚ 30 ዓመት ዝፀሓፎ ናይ ኢራን ወይ ምጥፋእ ወይ ድማ ምርማስ ዝብል ፖሊሲ ንምግባር ኣሜሪካውያን ይወዱ ኣሉ እዚኦም መሃይማት እዚ ክቡራት ተኸታተልቲ ናይ ሎሚ መደብና ዝመስል ስለተኸታተልኩም ይቀኒለይ ምሸት ብካል መደብ የራኸበና ሰላም ዋሉ ቻው